Oui سكان المملكة، كي راكم ça va؟ اليوم غادي نشوفوا النساء contre الحشرات. Hop، شافتها باينة كي توغت رتيلة، قالت لها قلاتيها لي من فمي، ولا رتيلة توغت ثاني كي شافت وجهها، او حشرات ثاني خافوا. Imaginez تشوف تحتك وتلقى هذاك الوجه. انا كو جيت رتيلة نبول على روحي بالخوف. دروك رباية تقضبها بالكاعط وتقيسها برا. الاولى ما قضبتهاش، هي الزوجة قضبتها. صاير رتيلة مسكينة سلكت ما داك الوجه. هاد رتيلة مسكينة دورو بها كاع الخدامة تاع هاد البيرو، راهي في قنت خايفة مسكينة. هذيك الشيرة ترى عندهم كاع انواع تاع اسلحة، شناقل، صبابيط، فليطوكس، وتاني سلاح اللفظي، لاخاطرش راهي شابعة معايرة هذيك رتيلة. ها وادي طيحوها بفليطوكس. هذيك هذوك ف l'arrière كانوا يطلوا غير من البعيد، même pas ما قدوش يقدموا من الخوف. على حساب ما قالوا راهي كاينه حاجة مور الكادر. ولد الذين، vraiment عندكش زهر، قاد بينك قاد بينك. نسى غير الحشرات اللي ما يخلوهمش. قلت لها انا نقلع الكادر وانت تضربيها. هي قالت لها واه ندير لها ديخ ديخ. قالت لها لا، بصح ما تضربيهاش à gauche، ضربيها à droite. ايا غادي نقلع الكادر ووجدي روحك وجدي روحك، مالكي تصفقي يا رواحي هنا. قالك راهي تهضر معاها راهي vrai sérieux. ايا غادي يقلعوا الكادر وما كان والو، كاع هادوك التخطيطات ومع التالي ما كان والو. ما خيتي هادي كبيرة، هادي vrai كبيرة، بصح علاه راهي نتما ما على باليش. Affaire تاع كانت باية تخرج تسهر، راهي تحوس على talon. قلت لهم انا اليوم نتمشى ونقرقب. راهي معولة كاع الحشرات تقرد لهم رقبتهم، بصح راهي قاردت لهم غير بوعقار هنا. راه طايح كتر من نايض. هذيك كاميرا كي راهي دير، راهي كاميرا راهي ترجف بالخوف. هذيك بلا ما تشوفها خافت. هنا راه عندنا الأم الخارقة، راهي لافدة المسرحة الأسطورية وهي داخلة للمنطقة الخطيرة بكل شجاعة. مانيش عارف إلى هذا الحس تاع الحشرات يتوغوا ولا بزوز راهم يفوتوا على مرحلة صعيبة في حياتهم. اوه واعرة واعرة كي تكوني تدوشي ويصدم لك قرلو سيدتي. بصح هادشي راه باينة قادرة على روحها. هذيك عفست على كتاب كلي بات الحق، راك فاهم. راهي دير له فليطوكس، دارت له من الفوق طاح، وزادت دارت له من التحت تاني، عمراتها بالفليطوكس. You cocksucker! I hope you fucking die! ايا فليطوكس والمعايرة. هذا قرلو مسكين كتلت له المشاعر تاوعه تاني. ايا وزادت بوت بات كتله نيشان. هادو كاع راهم ست في رواحهم. ايا ال formation راهي complète، بصح شا غادي يخرج من هذاك الدوش؟ او فار راه خارج. طوبة هادي ماشي فار، راهي طايحة من الدرج وجول. اي هادو شيرات vraiment هابيل. هذيك هادي كانت تما خرجتها من الدوش، وشيرة الزوجة دارت passe profondeur مع الدرج، وشيرة الثالثة كانت تقرا عليها تبان طبع وتمركيها برا. لا هادو خدموها شابة. بصح ماشي كاع النساء يخافوا من الحشرات كيما هاد الشيرة، باينة هي الراجل تاع الدار. عليك شا دارت راجلها؟ That's so gross. Please stop. Get out of here. Ew. هادو جماعة تاع الشاشرة راهم خايفين كتر من النساء. هي كاينة حشرة ما قدوش يقتلوها. هيا نشوفوا هذا راه باغي يقضبها بكاس.